السلام عليكم خوتي وخواتاتي. اليوم عندنا درس جديد من فقرات ستركتور ميتاليك. دونك حنايا فاش في الهيكزاغونال كومباكت. دونك حنا خصنا دابا اليوم نخرجوا لي كوردوني غيدوي. دونك لا ميم شوز اللي درنا في كيوبيك فاصون تري. دونك ضروري غنديرو هنايا. عندي باش نبداو نخرجوا لي كوردوني جينيرال بحال نستنتجوا لي كوردوني غيدوي. دابا انا كنوريكها كيفاش تخرج لي كوردوني جينيرال، اما انت منين تعرف هكا وما تخرج لي كوردوني جينيرال. الكوردوني جينيرال ما تقيسهمش، قالك لي كوردوني غيدوي اخويا حط ليه لي كوردوني غيدوي ديالك بلا ما تقول بلي لا خرج البروف عارف. اودي انت غير جاوبها على داك السؤال ديالك اخويا الكوردوني غيدوي حط لك كوردوني غيدوي صافي سالينا. دونك دابا بلا ما نطولوا الهضره نمشيو نيشان نخدموا ان شاء الله لي كوردوني غيدوي. دونك حنايا اش قلنا اول حاجه ني غنخرجوا لي كوردوني جينيرال ديالنا. داكشي بسيط. دونك حنايا اش عندنا هاد لا ميم شوز. غناخدو هاد الكره ونحطو اللي حطينا في هذيك لاطو، نحطو لي كوردوني ديالها، غنهزو هادي غنحطوها هنايا. اش عندنا اكس زيرو، ايغريك زيرو، زد زيرو. غنحطو هادي شنو اكس شحال واحد زيرو زيرو زد. نعطيك واحد الطريقه زوينه نتايا كاع متخربق، ولكن هذه تستعملها ولكن ما تدوخكش. علاش؟ هي سهله ونفس الوقت الزق تخربق لك، ولكن غدير واحد الحل. ديما نتايا عندك انت هاد البلون، هذه فين تصلح لك؟ غتصلح لك في 6 تيترا و 6 اوكتا. هادو مزيان 6 تيترا اوكتا ما كتكونش مبرزط، ما كتعرفش انت اين فينا زيت هكا ان كار ولا. دابا انا نعطيها لك هنا علاش الا دخلنا 6 تيترا و 6 اوكتا تكون داكشي عندك بسيط وسهل. دونك حنايا هاد البلون شحال هذا الزيت ديالو؟ حنا نهضروا بالزيت، ها هو الزيت ايكالا زيرو. هذا الزيت شحال؟ ايكالا ان دومي هاكا. هذا شحال الزيت ديالو؟ ايكالا صافي. هادو عرفناهم، هادي اكس هادي يكريك هادي زيت. دونك حنايا دابا اش قلنا على هاد؟ قلنا الزيت ديالها هو زيرو، حطينا غنمشيو اكس شحال؟ ها هو واحد، يكريك زيرو. ها يمشي هكا هبطنا هنا ها هو زيرو، ولا زيت ديالنا هو زيرو. دونك حنا نمشيو لهاد. اول حاجه اش قلنا زيد غنفيكسو زيد، ها هي زيرو. غنمشيو دابا الاكس ويكريك شحال اكس؟ ها هو اكس غنهبطو هو زيرو، يكريك واحد، وزيد قلنا فكسنا هو فيكسيناه هو زيرو. دونك غنمشيو الحل الثاني هنا. شحال الزيت ديالو؟ باينه حنا باقي ها هو حطو، كيبقى لك اكس شحال؟ واحد، يكريك واحد، وزيد قلنا زيرو. غنمشيو دابا للبلون الثاني. هاد الدوزيام بلون ديال ان دومي شحال؟ حنا فين نحطوه هنا. هذه هي النقطه اللي بغيت، علاش قلت لكم في الفيديو الاول تقسموا على ثلاثه. حنا علاش غنقسموا حنا على ثلاثه وصافي. علاش غنقسموا؟ ها واحد، انا كندير ماشي خص انت تحط داكشي اكزاكت باللي هاد المسافه قد هاد المسافه قد هاد المسافه، هاد المسافه قد هاد المسافه قد هاد. دونك حنايا حطينا اكزاكت. دونك حنايا ديما هنايا واحد على ثلاثة، وهنا شحال؟ جوج على ثلاثة. هنا عاوتاني واحد على ثلاثة، هنا جوج على ثلاثة. اش قلنا غنفيكسيو باش هاد النقطة غنفيكسيو الزيت ديالنا. ها هو فين هو الزيت ديالنا؟ هو هذا. دونك شحال؟ ان نحبي فيكسيناه. اش بقى لينا؟ بقى اكس ويكريك. اكس ويكريك باينين. هاد النقطة نسقطوها على زيت، على يا ربي على اكس. ها هي سقطنا شحال؟ هي جوج على ثلاثة. سقطناها على بي، ها هي شحال؟ هي واحد على ثلاثة. دونك هاد النقطة شحال؟ دو تيير ان تيير ان سيغ دو. دونك لو كوردوني ديال هذا هو دو تيير ان تيير ان سيغ دو. دونك حنا سالينا من هنا غنمشيو للبلون الاخراني. البلون الاخراني الزيت ديالو شحال؟ الزيت ديالو اسيدي غنمشيو لهنايا. الزيت ديالو شحال؟ هو واحد. غنحط فيكسي واحد. غنمشيو لاكس شحال؟ اكس ديال هذا زيرو، يكريك زيرو. دونك واحد هو زيرو. غنمشيو لهنا عاوتاني
شحال اكس زد ديالو هو واحد فيكسي واحد. شحال هنايا شحال اكس ديالو هو واحد. شحال الكريك ديالو هو زيرو. دونك ان زيرو ان. غنمشيو لهذا شحال زد ديالها هو واحد. شحال اكس ديالها هي زيرو. ها اكس ديالها انا هبطت هنا ها هو هذا ها هو زيرو. وشحال بي ديالنا هو واحد. غنمشيو لاش غنمشيو لهادي. شحال عندنا هنا زد ديالنا هو واحد. شحال اكس ها اكس ديالنا هو واحد. وشحال ايكغيك ديالنا ها هي ها واحد. دونك واحد واحد واحد. الوغ مزيان عرفنا حطينا لي كوردوني جينيرال ديالنا. دابا اش قلت لك ديك المره؟ قلت لك اودي لو كوردوني غيدوي عندها واحد العلاقه بسيطه غتخليها عندك وديما ذكرها بلي ها هي نديرها هنايا جينيرال. هادي جينيرال الكوردوني اللي كان غتحط هاد القاعده قدامك وغتشوف. دونك عندك حنايا اكس ايكغيك زد. عندنا زيرو عندنا هنا ايكال ايكال ايكال. عندنا حنا زيرو زيرو زيرو. هنا واحد واحد واحد. هنا قطعا ما يدخلش. هنا ايكال قد يدخل ماشي قد يدخل. عندك هنا قطعا ما يدخلش قطعا ما يدخلش. دونك حنا دابا غنمشيو شوفوا طبقات هاد العلاقه ولا لا. حنا دابا هنايا نديرو هنايا كوردوني غيدويت. دابا ها كوردوني غيدوي نحطهم هنايا. غنمشيو هنايا زيرو طبقه صحيح زيرو طبقه صحيح. زيد ديال زيرو ها هي الاولى اللي كاينه زيرو زيرو زيرو. طبقات لينا هاد العلاقه. هاد العلاقه اللي عندنا هنا طبقات لينا ديال كوردوني غيدوي. دونك هنايا واحد ما مطبقاش قلنا قطع مشى صافي مشى. غنمشيو لهنايا فيها واحد مشى صافي فيها واحد مشى. هادي درتيها داخله درتيها داخل انتيا داخل. حسبها على الحاسبه غتلقاها داخل ان دومي 0.5 داخله بين زيرو وواحد قطعا داخل. دونك ها هي بانت جوج سو 3 انتيا ان. غنمشيو لهنا زيرو زيرو ان. زيرو داخله ان زيد ما يمكنش دونك مشات ان في اكس دونك مشات. زيرو مزيانه في ايكغيك لا فيها قطعا خصنا ما ندخلوش واحد دونك مشات. واحد ما صافي اين فوا كتشوف رقم فيه واحد ما محصورش بهذا من زيرو او يساوي اكس محصوره بين زيرو ايكال قطعا من واحد كاينه مزيان ما كايناش عرف حتى هي ما كايناش. دونك لي كوردوني غيدوين ديال الهكزاغونال اليمونتير اليمونتير ديالنا لي كوردوني غيدوي ديالو هو زيرو زيرو دو تيير ان تيير ان دومي. عقل عليها ديما. وانا قلت لك طريقه سهله في كوبيك وفي كوردوني ديال التنيت ديال الهكزاغونال. دونك ما دابا بقى لينا ان شاء الله ندخلو للزيد ديالنا.